السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا مشاهدينا الأعزاء. طبعا اليوم عندنا حلقة على سيارة كيا أوبتيما 2007 2.4 لترز، استيراد أمريكي. السيارة طبعا نو ستارت نو كرانكينج، السيارة لا تعمل، وكذلك سيلف أول ستارت موتور كذلك لا يعمل، لا يشتغل. طبعا شوفوا هنا عندنا ستارت موتور والسيلف هذا ككل، وهنا عندنا ستارت سولونويد اللي هو السولونويد اللي يشغل في الستارت موتور. طبعا شوفوا هنا عندنا ستارت ريلي. طبعا هنا نشوفوا ان الخط جاي من الباتري، جاي من الباتري طول، جاي الاجنيشن 2 30 امبير فيوز، وبعد تجي النقطة 30. طبعا نقاط الريلي 30 هذه الكومن، والسبعة ثمانية هذه ماشي لللود متاعنا، مرات يختلف عن عادي. وكذلك النقاط 85 و86 مرات يختلفان. طبعا يتبدل يعني 85 ب86 و86 ب85، كذلك 30 ب87 87 30، لكن ما يتبدل 30 ب86 أو 85 ب87. طبعا هنا جربنا درنا جمبر طبعا من 30 ل87، عطينا موجب طول، جاء موجب ستارت سولينويد، السيارة اشتغلت معنا. فالمشكلة تو عندنا وين؟ عندنا في البرايمري سيركت متاع ستارت ريلي، الدائرة الابتدائية. طبعا شوفوا هنا النقطة 86 مفروض جايبه، جاي هنا، جاي هذه. طبعا هذه معناها معناها نقطة سالب، جراوند بوينت في السيارات الكيا والهونداي. طبعا جي 14 اللي هي جراوند، جي هذه اختصار لجراوند. طبعا فوتوا 5 هذه في البرامج الصيانة، تمشي الصورة 5 يوريك النقطة هذه وين تكون في السيارة. طبعا شفنا هنا لقينا ان السالب موجود عندنا، ما فيش مشكلة في 86، لكن 85 في لحظة لما نديروا ستارتنج نقدروا ماسكين على المفتاح ستارتنج، الموجب ما يصل هنا، الموجب ما يصل. طبعا ضروري يصل سالب موجب باش هذا الريلي يعلق معنا ويجيب لنا الموجب اللي من 30 امبير فيوز، وتجي معنا الستارت سولينويد. طبعا شوفوا الخط هذا من جاي هيك متفرع 2، وجاي هيك هنا وهنا، وجاي من فوق. طبعا احنا ناخذه من فوق طول من فوق عندنا من خط 30 امبير نفسه، جي خطنا من خط 30 امبير واخذين منه. هنا جاي شنو؟ الاجنيشن سويتش اللي هو هذا المفتاح متاعنا، مفتاح متاع السيارة. طبعا عندنا اللوك، وعندنا الاي سي سي اللي اكسسوري، وعندنا الاون اللي ستارت اللي هي الاجنيشن يكون على الاون، وبعدين عندنا ستارت هذه اللحظة الأخيرة اللي نشغله فيها. طبعا لما نضغط ستارت بعدين لما نحوله يدنا من المفتاح يرد على الأون طبعا. فلما نضغط على ستارت يجي الموجب من الفيوز هذا اللي هو 30 امبير، يجي وين؟ يجي هنا، ويجي يمر بالفيوز اللي هو 10 امبير ستارت. تمام، يجي يمر بالستارت، وبعدين يجي هنا عندنا. طبعا لما تلقى تفرعين معناه هذا حسب نوع السيارة متاعك، طبعا حسب نوع السيارة. طبعا هذه with burglar alarm، وهذه without burglar alarm. تجي طبعا سيارتنا فيها burglar alarm اللي هو هذا اللي بسبب مشكلة. طبعا المفروض ديما طبعا بيعلق معانا، وما اللي يعطي فيه البي سي ام اللي هو بادي كنترول موديل، هو يعطيه إيعاز انه هو يشتغل الريلي فيطلع الموجبان. اذا كان ما فيش برجر الارم طبعا يجي طول، يجي وين؟ يجي طول الخيط اللي هو هنا كيف نشوفوا النقطة عندنا 9 في الام 02، وهنا في النقطة 10 في الام 02. طبعا نفس النقطة، ما دام تلقى خط متقاطع من شنو نفس الفيش. نجو طبعا بعدها يمشي وين؟ يجي هنا عندك ام تي والله اي تي، اوتوماتيك ترانسميشن ولا مانوال ترانسميشن. شوفوا المانوال ترانسميشن طبعا هذا فيه اجنيشن لوك سويتش، هذا اللي يكون على كلاتش، يكون على كلاتش انك لما تضغط لابد تضغط على كلاتش لعند تجيب الموجب وين؟ لعند ستارتر ريلي. وهنا الاوتوماتيك ضروري يمر بهي ان سويتش باركينج نيوترال سويتش، ضروري يمر بيه بحيث انه ياكد ان السياره قاعده على بهي على الان عند يعطي الموجب للستارت ريلي. طبعا السياره متاعنا اوتوماتيك ترانسميشن، فنجوهن بيمشي من هنا، مفروض يعطي الستارت ريلي. طبعا المشكله عندنا في
اللي بدري قلنا في الاي سي ام. طبعا هو هذا الاي سي ام طبعا ريلي بوكس. طبعا فيه اي سي ام ريلي بوكس، فيه كم ريلي اللي من ضمنهن البرجر الارم ريلي. طبعا في مشكلة انه ما يعلقش الريلي. طبعا هو نظام خريطة جو يعني بورد ومثبتات عليها. وطبعا السيارة لأنها سيارة متهالكة طبعا نحن درنا الخيار الأسهل لنا اللي هو لغينا، درنا جمبر بين النقطة اللي شفناها الخيطين اللي قلنا لكم لما اثنين بعض اللي هو النقطة 9 ونقطة 10، درنا جمبر وصلنا تمت كأنه without burglar alarm. هذه with burglar alarm، هذه without burglar alarm، فتمت كأنها السيارة. فهذه ما لغتش ان البي ان سويتش، يعني لما نحط الار والله عدي السيارة مش حتشتغل معنا. هي عبارة عن شنو؟ النقطة 9 ونقطة 10. طبعا هذه الفيش هذه ام 012 ام 012 نشوفوها طبعا عندنا الام 012 اللي هي طبعا نقطتين 9 و10 هن اللي وصلنين ببعض اللي بدي تشوف فيها. طبعا هذه الفيش متاعنا. طبعا حتشوفوا المقطع معنا ان شاء الله. نرجو ان يكون نال اعجابكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندنا مشكلة في كيا اوبتيما 2007. طبعا تو ignition اون، السيارة قاعدة على النيوترال. نشوف نشغله، ما فيش اي كرانكينج في السيارة. هذا كيف ما نشوفه. طبعا ستارت الريلي اللي هو هنا مكانه كيف نشوفوا فيه. طبعا النقاط متاعه 87 و30 و85 و86 اللي هنا 87 و30 عكس بعض، وهنا 85 أو 86 اللي فيه السالب دي ما حنوضحه في الصورة إن شاء الله. وهذا الموجب اللي يجي بعد نضغطه نديرو ستارت للسيارة. طبعا حتى بعد ندير ستارت ما فيش موجب يجي هنا نظرا للمشكلة اللي عندنا. طبعا هذا طبعا الاي سي ام اللي هو تجي من الإشارة للستارت الريلي عند تشتغل السيارة اللي مكانها هنا. طبعا تشوفوه بعدين في الفيش. طبعا في سيارة تجي with burglar alarm اللي هي نظام السرقة وكذا. لما واحد يفتح الباب أو صندوق السيارة أو الهود بقوة يعني حتدير الارم. طبعا تو هي لما تحط الاجنيشن اون من غير فاصلين على البرجلر هورن طبعا تقدر تدير في الارم السيارة. فطبعا نحن حنعدلوها بحيث تقعد كأنها سيارة without البرجر الارم. لأنه طبعا عندنا الخيطين في الفيشة هذه كيف نشوف فين الخيطين اللي هن 9 و10 لأنه اورانج وبينك اثنين. أول خيطين من غادي واضحات. طبعا الخيطين هذين حنربطون ببعض وبعدين نشغلوا السيارة ونشوف إن شاء الله. طبعا تو بعد علقنا نشوفوا حاطين طبعا على النقطة بتاع الريلي اللي هي الستارت الريلي، النقطة الموجب اللي جاي من الاجنيشن اللي طبعا تجيب الاي سي ام، وتو حاطين على السالب وحاطين على الموجب نقيسه بالفولتميتر. نشوف نحاول انه نشغله. طبعا انا طبعا الاي سي ام بعد تركيبه طبعا في مكانه كيف ماسكين ستارتر. اولنا كيف ماسكين ستارتر تو نحاول نشغل السيارة. شوفوا السيارة اشتغلت ما في اي مشكلة.